السلام عليكم خاوتي، مساء النور. راني سوليت لكم عند عملاق البلاستيك. هاو امجد فرز لكم les bols، البولات. هاو دير فوتي، هاو فرز لكم الالوان. كاين ال vert، ال rose، ال blanc cassé يجي في ال beige، ال rouge، ال mauve، ال gris، ال bleu. كاين البومبي وكاين ال normal. بوي، هاي هذه البومبي، ودوكا نعطيكم اللي ماشي bombé، normal. وراهي امجد، هذو اللي ماشي bombé. هذه جاية شوي صغيرة صغيرة. حيوته بن علي، السلام عليكم. وعليكم السلام حيوته. رانا جبنا لكم ال frottoir magique دير 150. فوت فوت. البخارات كالعادة جبنا لكم الشكل تفاحة والشكل تاع الدمعة. هذه هاو الموديل، هذه دير 300,000. اللون متوفر في الموف بنفسجي. les plats كاين تاع 65، 75، هذا بلاستيك. هذا دار 35,000، وكاين هذا 40,000. هذا بالنا شحال؟ هذاك دار 380 madame. plat miroir يقولوا له. وعليكم السلام. هذه دارت 240. امجد هذه شحال دارت؟ برا هذه هذه 350 واللي سوالها 240. 350 هذيك تاع واش هذيك؟ كلها امجد تجي. هادو 3 pièces، 6 pièces دارو 130. هاهم الالوان اللي فيها. الشكل البلوري روعة magnifique. هاو ليكم ال diamant، هذا يسميوه كاس diamant. bon منا بالعراس كاينه الكبيرة وكاينه الصغيرة. الكبيرة 55,000، الصغيرة شحال دارت امجد؟ 40,000. هاي الصغيرة 40 والكبيرة شبيه le miroir دار 380 ال miroir. عندنا من القرع هذا تاع الماء دارو 30,000. منا طاس تاع jus ولا تحط هذا من jus، وهذا تحبي تحطي فيه الحليب دارو 15,000. les tapis تاع البحر عندنا هذا 40,000. وكاين تاع الولاد 35,000. عندنا service هذا زجاج تاع الطباسه تديو 5 95,000. تدي حبه من حبه من حبه من 5. نكمل لكم دوكا في الزجاج. ها عندنا منا ميزان كاطو، جبنا لكم ميزان تاع الكاطو دير 65. عندنا les bols هادو يدخلوا لل four الكوشة. هادو 4 pièces دارو 45,000. فيه 360 مليلتر، وكاين هذا فيه 280 مليلتر. هذا قل من هذا. كاس ام وليد، هذا صديق المطبخ bien sûr تعرفوه كامل. ال prix ديالو دير 35,000. عندنا هذا منا فيه 6 pièces. Bon نكمل لكم منا. عندنا هذا تاع الكابوتشينو، ديروا في الحليب، ديروا واش حبيتو، في 31 سيليلتر 3 pièces ب45,000. كريستال عيشك. هذا 10,000 من سيليكون من فوق الزجاج. عيشك. قلت لي الفوط تاع الولاد وشحال؟ ديروا 55,000، 55. منا كيسان قزوز كامل 6 pièces، كاين 35، كاين ب30، كاين 40، كاين 45، فهموا عليهم. عندنا هادو ديروا 20,000، 6 pièces aussi. ديروا فيهم جوزيات، ديروا فيهم واش بغيتو. Bon عندنا من les chopes transparents، هادو ديروا 20,000، 3 pièces، تحطوا فيهم ال flan واش حبيتو ثاني، لكم الاختيار، لكم حرية الاختيار، حطوا حاجة اللي تساعدكم. عندنا من البلارات هادو كاين 3 pièces وكاين 4 pièces، كاين الحجم الكبير والصغير. الصغير داير 25,000 فيه 3 pièces، والكبير نشوف لكم ال prix منا فيه 4 pièces 45,000. الالوان بالمناسبة كاين ال mauve، ال bleu، ال bleu وال blanc وال rouge. منا كيسان قزوز كريستال، هذا دار 40,000، 6 pièces، وتاع النجمة ستار دار 35,000. كاين تاع الريشة 35. عندنا طاس منا هذا تاع الزجاج contre السخانه داير 110. كاين الشكل هذا وكاين في الشكل هذا، الشكل هذا وهذا 6. هذيك 150. Bon دوكا دار القط، عندنا هذه دار القط الصغيرة، هذه دارت 135، وعندنا هذه منها دارت 150. حاليا ما جبناهاش. عندنا منها هذه sac voyage دارت 75,000. هذه تنظم لكم الفاليزه تاعكم، فيها les pièces تاعها، normalement 6 pièces، 7 ولا 6 pièces. تسهل لكم فريز، هذه تسهل لكم ترتيب الفاليزه. عندنا من خزانه فيها 3 étages وزوج وباب، هذه دارت 580، هذه في البيج وكاينه في ال marron، ال marron 50، فيها زوج قجوره. وعندنا table de nuit هذه noire، هذه دارت 300. عندنا l'étagère ال gris، عندها هذه في ال noir، كاينه في ال bleu ciel 580، فيها 3 قجوره. عندنا l'étagère تاع الولاد تاع الاطفال، ميكي ماوس ال rose، هذه منا فيها 4 étages، هذه داير 650. وعندنا تاع الكوزينة 650 ثاني. كاين الموديل هذا وكاين الموديل الاخر صاي تباع، كاين هذا ثاني. نعم بعد هاوليكم ال modèle deuxième. نخرج لكم لبرا تشوفوا الحالة كيفاش راهي، اجواء غزيرة ورائعة ممطره. دوكا يحبس النو. هام طوابل تاع البحر، les parasols دخلناهم puisque راهي نو دارت حاله، دارت حاله في مدينة العلمه. هام les parasols ها. هذو قلت لكم الصباح، الكبيرة دارت 650 والصغيرة 350. عندنا هذه الغجر تاع الولاد تاع فردي بلاست، كاينه 450، كاينه 350، كاينه 720. هذه لازقين في بعضها 3 pièces، فهموا عليه. كاين صبت عليهم منه l'essentiel. بانيوس البسينات هم لمونا شوي ما bon. جيتكم للبلاستيك الكراسة. عندنا الكراسة هادو الالوان اللي متوفرين، الازرق ال mauve ال vert، هادو داروا 35,000. وكاين هذا دار 25,000 الموديل هذا. وعندنا منا كرسي اميرة ديزني دار 35,000. دوكا نروح لكم ال rangement frigidaire، جبنا لكم ال transparent. الغطاء كاين بالالوان، كاين ال vert، كاين الموف، كاين ال jaune vert pistache، ال beige. هادو داروا 20,000. عندنا les porte-manger هادو ثاني. هام لايف وفرت لكم ثاني les porte-manger، كاين les deux فيها deux pièces، وكاين les 3 pièces، وكاين 5 pièces، وكاين حتى 4 pièces، الحجم الصغير والكبير. وجبنا لكم ال moule تاع الكراوش ثاني، هذا دار 10,000 في 3 قطع 3 pièces. رحيق الريحان. هاو اللوش تاع الايوزا، مغرف الايوزا، هذا ثاني دار 10,000 في الشبوبي، رائع. وعنده ال support تاعو باش تحطيه فيه، فهم تحطيه شكذاك هواوي. نظافة ونقاء. قرصة راهي متوفرة تاع les brosses à dents، فيها تحطي فيها 4 côtés، 4 côtés. ثاني هذه هاي جبنا لكم ثاني الباطه تاع الزبدة، دايرت 10,000 فرنك. هاي الزبدة وطالعنا فيها ثانية، تقولوا ثاني ما عندناش وين نحطوا الزبدة ولا ها. وبالالوان كاين ال rose وكاين ال vert وكاين ال jaune وتجيو عند العملاق تلقاو كلش ما يخصكم والو. bon دوك نزيد نوري لكم للفكر هذا، نفتحو لكم. هاي فطور box، فطور ثاني عندك وين تحطي الفطور تاعك. سودي رايحة تقراي ولا العمل. هاني فتحت لكم شوفوا، منها تحبي تحطي الفواكه، الشوكولا، مكسرات، حاجة اللي تساعدك، البيض، واش بغيتي. كاينه ملعقة، كاينه فرشيطه. ها حتى في الفطور تهلينا فيكم، تفكرناكم في الفطور، تقولونا ثاني ما فطرناش، ما كفيناش الوقت باش نفطروا، ما كفيناش باش نديو معنا. هاي ليكم فطور box درت 20,000، 20,000 برك، 3 pièces، مغرفه، فرشيطه، و l'étage الفوقاني تحطي فيه واش تحبي، ومن تحت تحبي تحطي الخبز، الكرواسون، واش حبيتي حطي. الالوان كاين ال mauve، ال bleu، الحصالات، جمعت الحصالات. اطفال كش ما راكم لايمين دراهم والله والو. عندنا حصاله الكبيرة 20,000، عندنا من ال carré هذه دارت 10,000. عندنا porte-manger هذه كليبسو، هذه ثاني 3 pièces، روعه. الاكل. واش حبيتو حطوا حطوا الحاجة اللي تساعدكم، نتوما ادرى، انتم ادرى. واش نزيد نعتلكم واش ما نعتلكمش؟ طلالع، ياه نجيب لكم ثاني طلاعه برصاص. ها نصلي bon. طلاعه هذه الطلاعه دارت 45,000 تاع القضيان بلاستيك. هاو المغرف 10,000 quatre pièces تاع الفارينة. هزي واش حبيتي، الفارينة لا دقيق ولي بغيتي تهزي هزي. هذا 10,000 برك، quatre pièces 10,000. واو. وعندنا من المغرفة هذه، هاو فيه مغرفة من هذه تاع البوضة، ولا تكيلي بها واش حبيتي ثاني. Deux côtés ب10,000 فرنك quatre pièces، رائعة. وين لقيتها هذه؟ عندنا منا تاع ال gâteau، porte-gâteau transparent متعددة الاستعمال، فيها 5 côtés. شحال تبعناها اسلام هذه؟ هذه 80,000 كريستال. بلاستيك تاعو كريستال. هاي لكم هذه صافية مش مبطه. هذه متعددة الاستعمال، تحطوا فيها واش حبيتو ثاني، les tartes، les ال gâteau، المكسرات. هاهم ليكم الاشكال، من هذو حاطين فيها المكسرات، من les tartes، الفواكه. هاي تتقلب، تقلبيها. Bon زدنا عطيكم الالعاب، les Lego تاع الاطفال ثاني ديروا 35,000 روعه. وهذا ثاني بدون شيف، تحطوا فيه السميد، الدقيق، الفرينة. هذا الحجم نتوما ادرى، كاين الحجم هذا الصغير وكاين الحجم الكبير. هذا اللي يحب يحط ثاني 2 كيلو، طلع 3 كيلو، 4 كيلو. وهذوك اللي تحب تحط الكمية الصغيرة قليله، هاي تحط في البيدون هذا اللي نعتكم. عندنا من الكريم 3 pièces، كاين في ال carré، كاين فيها في الشكل، كاين هذو، كاين 45، 25، 35. عندنا الطبق تاع الشيف، كاين في ال blanc وكاين في ال noir، داير 15,000. وعندنا ولا سامطك صعب ما تجيش. هاو الشكل تاع طبق تاع الإبز، هذا داير 10,000. الشكل رائع ما يتكسرش. شوف وعندنا les bols هذو طباسة بلاستيك ثاني بالالوان، هذو الحبة ب5000. كاين ال mauve، ال vert، bleu ciel، ال bleu nuit، ال bleu roi، ال rose، ال mauve اللي تساعدكم. وعندنا الفريماكس منا مساعدة الاستعمال، تحطوها في الفريشيدير وين حبيتو تحطو حطو. كاين تاع كاين ب20 وكاين ب15. عندنا كسكس و بوبيطه تاعو تاع ال micro-ondes، هذو دارو 100,000 micro-ondes. Bon منا فورس مكياج، هذه دارت 150. عندنا العلب هذو تحبوا تحطوا فيهم الكاطو والحاجة اللي تساعدكم. سيري روح، هادو قلت لكم تحبوا تحطوا فيها المعجنات، العجائن كما سباغيتي، المقارونه، الحمص، واش حبيتوا تحطوا حطوا، حبوب بارس، نتوما ادرى على بالكم واش الحاجة اللي تساعدكم ديروها. من ثاني العلب هذو هذو الحبة ب15,000 والكبيرة 25. كما هذه 15,000، الغطاء تاعها سيليكون. هذه رائعة روعة هايلة. تحطوا فيها les cookies، المربى، انتم ادرى. قلت لكم هذه 15,000 وهي او يسكوبا ال live كي يحكم واحد capture ولا يسكوبها. Les porte-manger كالعادة ها هم متوفرين بكثرة. Les commandes les étagères كما تقولوها، كاين هذو 150. عندنا هذا الشكل تحطوه في غرفة الأطفال، هذا تاع الدوش. كمن هذا تحبي تحطيه في البيرو تاعك، وين حبيتي تحطيه حطيه. منا نقولوا المطبخ، منا غرفة الولاد. هذه قلت لكم غرفة الألعاب، يخبيو فيها بنك les jouets تاعو قريفزو. عندنا السلل منا، السلة هذه تاع النزهه، واش حبيتي ثاني حطي حاجة اللي تساعدك. هذه دير سميها نزهه pique-nique. Les moules تاع الكاطو عندنا تاع الكريوش، عندنا partout، عندنا هذا، عندنا تاع المحكن، عندنا هذه la poche. La poche هذا دار 30,000. عندنا منا شيتا زهره هاكي حاطتها مصنعه بها في ال potager، ومنا تحكي تغسلي فيها المقله البرمة البوبيطه وعيدي رجيها. سيدتي هذه السعر تاعها 25,000. Les moules عندنا هذا ب10,000. اشكال وانواع والوان. عندنا les porte-manger 4 pièces ثاني، كاين في ال transparent وكاين في ال vert ال mauve ال bleu ال rouge. وعندنا الحبة هذه الصغيرة، هذه تباع بالحبه 10,000 فرنك. عندنا porte-épices ثاني 4 pièces 30,000.